بالنسبة للماسك اللي قلت لكم ديال الخيار، ها هو هذا اللي كنستعمل ديال الخيار والمعدنوس. غترجعوا للفيديو اللي فات وغادي تلقاوني مصوره لكم. اهلا وسهلا، السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم بخير؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم باحسن الاحوال. شوفوا كبيدات، هذا اللي دايرة انا هنا راه الماسك ديال الخيار والمعدنوس. الا ما شفتوش في الفيديو اللي فات راني غنخلي لكم ال lien ديال الفيديو اللي فات، دبانه غنخلي لكم ال lien ديال الفيديو اللي فات في اول تعليق غنخليه لكم هنايا. شوف دابا جاية مخليه هنا، راه كندير في وجهي وتنخليه تقريبا بعد نوبات راه كنساه في وجهي حتى النهار، حتى كنغسل وجهي عاد كنحيدو. الا ما نفعكمش ما يضركمش. المهم انا عرفتو، ما عرفتش علاش ال qualité ديال الكاميرا ولات عندي صفر، تتبين وجهي بحال كحل. دابا في المراية تنشوف وجهي في شكل، وفي التليفون كنشوف ثاني وجهي في شكل اخر. باش غنمسح الكاميرا ونرجع. كنتمنى دابا يكون شي تغيير. والو يا اختي، عصباتني هاد الكاميرا ديال تليفوني، قهراتني. المهم معليش. شوفوا انايا جايبه الكريم باغا نصوب حجباني، شفتوا كيفاش كانوا كيبانوا؟ شوفوا عمرو بزاف والدوفي والحالتي حاله. المهم غنخليكم معايا، غندير واحد الروتين جميل جدا ان شاء الله. غنصوب حجباني بال rasoir، انا déjà مشاركة معكم الطريقة ديال ال rasoir، غير الا اختي مبغيتوش تدخلوا تشوفوها. واحد الطريقة اللي ناضيه وفعاله وبسيطة جدا جدا. باش نجيب بعدا واحد المقيس باش نقسم الحجباني ونمشي. المهم انا دابا غادي نحاول نشوف في الكاميرا، وفي نفس الوقت حتى نتوما يبان لكم شنو غادي ندير. نشوف في الكاميرا، غنشوف في المراية، حيت بعد نوبات الكاميرا تتخليني ندير شي اخطاء في وجهي ما تتبينش اختي مزيان، وما عرفت مال ال qualité ولات عندي حالتها. شحال هذا ما تهليت في راسي، ما عرفت مالي، بحال ما بقاش عندي الخاطر. واش حتى نتوما البنات ولا غير انا بوحدي؟ انا بديت نحس الخاطر ديال التهليه ما كاينش. نقص حجباني هما الاولين. كنعرفش نخدم باليسرى. ضرب لي البرد عاوتاني. بحال غازوه خصني ندير لها بحال هكا صافي تنبدا. دابا غادي ندوزو لل duvet، غادي ناخدو الخيط. المهم انا راه مشاركة معكم الطريقة ديال الخيط، ولا بغيتوني نعاود نشارك معكم ياك تخليوها ليا غير في التعاليق. واحد الطريقة اللي ساهله بزاف بزاف وبسيطة. صغير، حاولوا تخدموا شي خيط رقيق. انا هذا عندي غليظ ولكن ماشي مشكل، غنصبر معاه. هو الغليظ باش زوين ما كيتقطعش دغيا، الغليظ الا بغيتو تعلموا فيه، اما باش تخدموا به ديما لا. قطعناه صافي، نزيرو هذا من هنا مزيان، وهذه حتى هي من هنا مزيان. تسدوا يديكم هكا 3 4 5 6 7 8 وتبداو ها كينقص. شتي نمشي كنبدا كنحط هذه اللي بحال هذه اللي بحال البديه ديال المقص، وكنهز بحال هكا كنخرجها وكنضرب. المهم اختي ها حنا شوفوا انا المراية فين دايرة وكنصوب. شوفوا دابا كلشي مزيان. هذاك الماسك ديال الخيار والله الا باقي راه ما حيدتوش. يلا دابا غادي نوض نغسل وجهي مزيان مزيان ب le gel، ونحيد داك يتحيد ليا داك الماسك وداك الزغب اللي في وجهي وهذا، وصافي غنكون ساليت. المهم هنايا البنات غسلت وجهي ب le gel ديال La Roche-Posay، هذاك الماء الازرق. صراحة هذا كيفرك الوجه خطير بزاف، زوين les points noirs اللي تيكونوا في الوجه، وتغسلي به après شي ماسك كيعطي واحد النتيجة زوينة. غير هو بوحدو، يعني بلا ما ديري لا ماسك لا والو، كافي انه يفرك الوجه. فما بالك غادي تزيدي عليه واحد الماسك، عرفتي تيعطي واحد النتيجة زوينة، surtout في المباشرة هي فين كيبان لك الفرق. صافي بقيت كنفرك وجهي وكنفرك فوق نيفي وجبهتي، غادي يعني نفرك وجهي مزيان مزيان، ومن بعد غادي نشلو غير بميه دافيه صافي. بالنسبة للماسك اللي قلت لكم ديال الخيار، ها هو هذا اللي كنستعمل ديال الخيار والمعدنوس. غترجعوا للفيديو اللي فات وغادي تلقاوني مصوراه لكم. دابا صافي فركت وجهي مزيان، غنمشي غير نحك سناني ونشلل كلشي. انا البنات زدت غير واحد العكريه خفيف، غير هذاك ديال لابيلو خفيف خفيف بزاف. مازال غادي نمشي دابا نقاد راسي ونشوف نقادو هذا الحالة منو نصيزو شوية ونرجع لكم. البنات شوفوا لبست الكسيوه ديالي وغادي نخرج ولدي. شوفوا وجهي ما شاء الله خرج زوين. كي قلت لكم عجبني بزاف هاد الماسك اللي كندير لوجهي. والله دابا القسم ما دايرة شي حاجة لوجهي من غير انني كي وريتكم صوت حجباني طراسيتهم فقط صافي اختي. هادشي اللي كتشوفوا هادشي اللي درت لوجهي. ياسين ها هو راه واقف هكا حساس عليا، لبستو قديتو وجدتو. ياسين خصنا غير نلبسو نخرجو، ما كاينش نلبسو ونبركو شوية، لا لبستي نوضي تخرجي. يا ويل ويلك انك تلبسي وتبقاي باركه، كيبقى تيحيح عليا. بغيت انا والله الا نقاد غازي فين ما قديتو في خاطري، ما لبست في خاطري، لبستو هو الاول سبقتو صافي كيمشي كيبقى يتسنى فيا عاد الباب. ايوا هادشي اللي كاين اختي. غنديو شوية يخرج يدور، كتعرفوا حنا غنمشيو، كتعرفي الوليدات خاصك ضروري ديهم تخرجيهم. ايوا صافي. المهم انا هنايا حدايا الروينه، جمعت داكشي ديال الغزوة وداكشي باش كنت كنصاوب، ودابا بقات شي تفيتي فترقه غادي نخليهم حتى نخرجوا نجي ونجمعهم ونجيو نديرو شي عشية. المهم ان شاء الله اللي درتها غنبارطاجيها معكم، وحتى فاش غادي نخرج غادي نبارطاجي معكم الخريجه ان شاء الله. وهنايا البنات خرجت انا وسعيد وياسين. غادي تشوفوني بدلت اللبسه حيت الكسوة الاخرى اللي كنت لابسه راجلي عطى لولدي ريبي، وانا ملي جيت نشربو داك ريبي هو غير شربو ساله وبدا كيشير بداك ريبي كاع عمر ليا الكسوة. صافي اضطريت نبدل. اختي هذه هي اللي عندها الوليدات الصغار ما عندها ما دير. هنا راني في التليفون هكا كنت كنشرح لكم وكنعاود لكم، كنقول لكم شفتوني بدلت شنو وقع شنو وقع. الساعة المشكل كنا حنا دايرين التليفون برونشيلو مع ال AirPods، كنت مبرونشيه معاهم بالبلوتوث، ايوا ما رديتش البال ال AirPods كاينين في الصاك وانا كنهضر بحال هكا، والمشكلة هي الصوت ما جاش كاع مسموع في الفيديو. وقلت ماشي مشكل غادي انايا ندير هكا الصوت وغنخلي لكم عليه شي موسيقى، حيت خرجت ودورتكم شوية. مشيت واحد البوتيك داير solde كيبيع الحوايج والبيجامات الاشكال والانواع ابتداء من 30 درهم. عندو داكشي الصراحة زوين، وال qualité ديالته حتى هي ça va ما بيهاش مقارنة مع الثمن. هنا سعيد جا سلم عليكم، ياسين حتى هو كيسلم عليكم وتيقول لكم احنا كندورو في السلام. هاد البلاصة سميتها السلام. مع الخرجه كانت نهار السبت، كانت الدنيا عامرة وزوينه. دابا غنخليكم مع الباقي ديال الفيديو شوفوا الاجواء كيفاش كانت والخريجه كيفاش دازت. الا كملتوا الفيديو حتى الاخر ما تنسوش لي واحد like، شي commentaire زوين، تابوناو في القناة هكا باش تكبر العائلة ديالنا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. تهلاو ليا بزاف راسكم، bye bye.